أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على
سيدنا محمد على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى آله وأصحابه حق قدره وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى آله وأصحابه حق قدره وأصحابه حق قدره